سبحان الله، اليوم وين حسيت روحي شغل كبرت شوية في l'âge. اليوم نفحت لي نحبط نريح شوية في جنينة هكذا هكذا، هذيك قاعد خلوي مع روحي، tout va bien. الاطفال يلعبوا منا، مع العلم انه هاد الجنينة جوزت فيها كاع صغري، خاطر انا الحومه هذه بكري كانت ساكنة فيها جداتي الله يرحمها. du coup وني قاعد ونتفكر والذكريات كثيرة ونسيها وفات اللي فات. كذلك راني نسويفي في النمل ليك الغاشي خو هكذا كي يقرب الفطور، ما من عندهم ليك، عندك هاد l'autoroute تاع النمل وعندك هاد l'autoroute، voilà ليك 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 هم شراو ليك هذوك شو فايس بيوضا بويض قبل اللوز تاع النمل هادو ليك les fourmis. باب هنا دبزه، هنا مقلبه مقلبه، هنا مشربكه هنا. اقسم بالله العظيم يا l'équipe، mais داك كي تلاقى مع صاحبك avant الفطور c'est pas une bonne idée. تلاقيت مع العزيز رياض، comment vas-tu خو؟ ça va وانتوما؟ قلت له شعل لي la clim، عطاني يوتيوب. قلت له كيفاش هذا؟ قال لي اسمع la crème. بقبل شكون نهضروا تاني sujet اللي قبل هدايا. المهم حاجة ما قدرنا نتفاهموها، حاجة ما قدرنا نتفاهموها، مع العلم انه دوكا خرجنا كالعادة رحنا نصيدو. ترمضنوا. ولاد الرياضة واش تعيط لها؟ ترمضين. ترمضين. ترمضين اللي رياضة تبدا من العصر حتى المغرب. اترمضن. اي راك حطها بصح على حبيبي ليك ليك حضور الوليد ولا غير حضور يعني. والله يا l'équipe غير ريكوبيريت واحد القميص ولا هكا بعثوه لي بجلابه يعني مدوخ كاع، بعثوه لي بقسنطينه اللي رحت ريكوبيريو له تاع البيرو. قلت له خويا عندي قميص راني نستنى فيه هنايا، قلت لهم جابوه لي من قبل طاكسيار، قال لي يا خو جابوه لك في enveloppe. رمضان يا مات الاخرى الشرق يطير وخلاص. l'amour يا l'amour راس الروبه العجبه اللي يجي عزيز خويا ça va. يا السلام عليكم، ماشي شدي يا اخو الله ما وي كسرت ولي الطفلة ديالي تليفون يا اخو. اصبر شوف خويا انت. السلام عليكم خوتنا، هذا فيديو او يدور تليفون كسرت ولي الطفلة ديالي يا ما ضمه ديالي هذيك. كنا في jardin d'ici كذا شوية تصور شوية les selfies، درنا les selfies ب les sandwichs منا راك تشوف يا. السلام عليكم خوتنا، هذا message، هذا في سبيل الله، هذا باش نبهوكم برك يا خوتنا يا les hommes. رانا خرجنا انا وحبيبي ما لقينا حتى bagarre برا في رمضان، الله يهديكم. توحشنا la bagarre، توحشنا نشوفوكم تضربوا خوتنا، توحشنا نشوفوكم تصناطحوا يا les hommes. وراي الدبزه خوتنا، ضربوا لنا شوية، ديروا لنا شوية حركة، رانا في شهر رمضان. والسلام عليكم و تليفون كاع يا مع الوالدين. c'est bon c'est bon c'est bon، انتم ما يحبوش اللي ينصحهم و في صلاحكم ما la bagarre. هذه حبيت نبارطاجيها معكم. لحقتني هديه من قسنطينه و dédicace ناس قسنطينه، من عند حبيبي اللي بعث لي هاد اللعبة يا الواعره. حبيت نقول لك برك بارك الله فيك، vrai عجبتني يعطيك الصحة. نحط لكم la page تاعو، خاطر على بالي كاين ناس بزاف بالك تحبي تشري راجلك عباية، بالك كاين اللي يحب يشري عباية شابه و bonne qualité وهو اللي يخيطها. يا خويا merci beaucoup، انا عجبتني bleu.